أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك ومن كان عدوا عدوا لجبريل قل فإنه من كان عدوا لجبريل قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك قل من كان عدوا لجبريل فإنه لجبريل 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 فإنه نزله نزله على قلبك. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله نزله على قلبك على قلبك على قلبك فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وهدى مصدق مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين وهدى وبشرى للمؤمنين وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميق وميق وجبريل وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين وبش وبش يديه جبريل وميكال وجبر وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات
ولقد أنزلنا عليك آيات بينات ولقد أنزلنا إليك آيات بينات ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال من كان عدوا عدوا لله من كان عدوا من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال ومي وميكال فإن الله عدو للكافرين فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون وما يكفر بها إلا الفاسقون